Guys، تدرون صار لي ايش كثر انا ما عالجه، وهسه عالجت. فشنو صار؟ انا استعمل كل جهة اليمين، قلت خل اعالج شوية على اليسار. Guys، guys، وجع وجع بقلب اللي ما يحبني. لا، صار عندي وجع بجهة اليسار لأن أبدا ما استخدم هاي الجهة، guys. طبعا شنو؟ رجع الصيف، ابشركم. مستحيل هالسنة ما شاء الله، يعني يجي يوم يومين شوية برد وبعدين شنو يصير؟ حر. ما المهم لازم اعود هاي الجهة حتى ما توجعني بعد. يعني انا كل اكل على هاي الجهة. Guys، تحبون هذه الفواكه المجففة؟ غير تصلح، اموت عليها، ترى بيها فوائد جدا. متى تطلع؟ هذه بروتينات. الساعة 3 بالليل، ايش اسوي؟ والله شفتها، شفتها قبالي، ما بيها شي، ما تسوي فيها.